كيقول لهم ما تهبطونيش هاد الشوهه. واجي نسولك حبيبي، وملي كنتي تطلع للشوهه في اللايفات وتسب في عباد الله وغتوري لهذا وتتشطح وكدير الموزون وكدير الدريره هنايا بحال العبوش. واش الاخوان في هذا الفيديو هذا تشوفوا هاد السيدة هذه اللي معروفة بمولات العين تخرج هاد الشرشم مولينيكس وهاد الشرشم ديك التفاهة ودوك اللايفات ديالو، وغادي تجبد شي تفاصيل وشي détails صادم على القضية ديالو كيفاش تشدوا على بزاف ديال المؤثرين ودوك الناس اللي كيطلعوا في اللايفات. كملوا معنا الفيديو حتى الاخر وخليونا الاراء ديالكم في les commentaires. السلام عليكم متابعينا الكرام، متابعي جريدة أنا بريس الأوفياء. كيف ما كتشوفوا إلى الجانب ديالي اللي نقدروا نقولوا عليها بين قوسين ولات غنية عن التعريف، خديجة مولات العين، مولات العوينة، الكثير من العناوين اللي سماوها في السوشيال ميديا من بعد الضجة أو من بعد اش غادي نقولوا تخميل هذه الظاهرة ديال التافهين والتفاهه في الوسط ديال المواقع التواصل الاجتماعي المغربية. زين هذا الشيء هذا خديجة، اش بان لك في هذه القضية هذه؟ هذا هو السؤال الاول اللي غادي نبداو به. هاد اللي شفنا هاد الظاهرات هادو، شحال من واحد شفناه طاح في الفخ، دري صغير، شباب، ماشي غير واحد ولا جوج ولا الوفات من هاد المسالة هادي، الوفات منها. وكنتو كتغطيو الشمس بالغربال. شنو كندير لكم هاد الشيء؟ كتمشيو تخرجوا خارج الدول، خارج على المغرب، كتجيو لهنايا كتجيو تتفسحوا علينا. واحد يجي يرقص، واحد يصفقوا له، الاخر يرقص، الاخر عاوتاني نفس السيناريو. وشكون هو رئيس الحربة؟ خرجتوا لنا الاطفال، الشباب قد ولادنا، كتستغلوهم، كتاكلوا لهم دماغهم. ملي كتاكلوا لهم دماغهم، حيت نتوما عقلكم راه chérifien، داكشي اللي داز عليكم في الصغر كتبقاو حاقدين عليه. معنا كنت غنهاجم مولانيك شحال هادي، راه كنت غنهاجمو شحال هادي، ولكن كنقول خلي تجي ساعتو، خلي تجي ساعتو. هي ملي جات ساعتو راه اللي حصل يودي. حنا راه ماشي تنهضروا عليكم على زعما راه عاجبني انا غنطلع ليه موجه، لا سيدي، انا ما كنبغيوش. علاش؟ عندنا ولادنا. OK اللي كنهضر معكم هنا، هادشي اللي كنا كنشوفوه فيه راه واقيلا خدات عليه خديجة 8 شهور ديال الحبس في واحد الوقت، ماشي في هاد 2025، بيني وبين السجن 20 سنة. ولكن انا الظاهرة على في الوقيته اللي انا دوزت التجارة على البشر ودوزت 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 هكاك، لا في سبيل الله، والقانون لا يحمي المغفلين. كنا حنا ما كناش كندخلوا عاجبنا الحبس، لا، كنا كندخلوا كنتاقلموا شنو هي الحاجة الخايبة اللي ما خصناش نديرو، شنو هي الحاجة اللي ما خصناش نتفاعلوا معاها اللي غيعاقبنا على الله والقانون. هذه هي اللي خصنا نوصلوا لخوتنا المغاربة. الدراري الصغار شديتهم 14 13 عام بحال اللي كتكبروهم على يديكم، كتعلموا لهم الماكياج، تتعلموا لهم الصواغيه، كتعلموا لهم اللي يهبطوا les boîtes، يشوفوا ويحلوا عينيهم. فاش حلوا عينيهم؟ واحد هذاك اللي دخلهم لذاك العالم، وراه حيت هو كانت فيه ملي كان صغير بقى معقد، بقات فيه حرقه. ملي بقات فيه حرقه ولا كيبان شي واحد زويون ولا شي وحده زويونه كيبغيو يدخلوها. انا شفت شحال من واحد خسروا الجيل، جيل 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 خايب بزاف، وهذاك الجيل ما يستاهلش يخسر. هذاك الجيل اللي خسروه هما وتاجروا فيه هما. كيفاش عطاتكم نفسكم اللي تاجرتوا فيهم وكتشدوا الفلوس وكتقولوا نديروا الاولاد، حيت نتوما حياتكم ضاعت. واخا لعبتوا تتلعبوا في الاموال الطائلة وكذا، الطيارة وهبط من الطيارة. يعني ملي كيبينوا لهم الفلوس كيغويو الدري الصغير. باش كيغوي الدري الصغير اش تيقول؟ انا امي ما عندهاش، ولا انا لا سيدي انا ضد ديك المسالة، ما تقولش لي امي ما عندهاش، عندنا الله. ولكن ملي غتغوي دري صغير، هو اللي وقع لهاد ادم بن شقرون، هو اللي وقع ليه. راه في الاول ديالو كان داير غير تيك توك، كان تيطلع هضرتو حرشه شوية كذا الى اخره. دخل عنده هذاك كما غنقولوا داك القطري، ولا يقول ليه راك انت خويا شوية، يقول ليه عري لي سويقاتك شوية، عري لي فخيداتك شوية. بدا ب 500 درهم، OK، بقى واصل معاه حتى 5000 درهم، شرى لهم العيد لخوتو. ملي دقت الام ديالو هذيك الفلوس، ها شوف فين وصلتها. OK، باش بهذاك الاستغلال، بهذاك الاستغلال غويتو الدري، قتلتو ليه المعنويات ديال الذكورية. انت كما تنقولوا مسيره طويلة ديال السجن، ولكن الحمد لله، اللهم لك الحمد. كيفاش غيكون دابا مولينيكس في الحبس؟ مولينيكس ما يخشوش في ال quartier مع الرجال بصراحه، الله يطلق سراحهم. والله لا خشاو مع ريافه، والله لا خشاو، والله عزله. هو دخل دابا يلوز مع الدوش، دخل يشطح ليا مع الدوش ويدورها ويدير شي live تا هو في الدوش عاوتاني. انا خالتي دخل في السدان، خرج في السدان، وانا بغيت كمونينيكس تحك الكوابن. عندهم بلاصتهم بوحدهم، الجناح ديالهم تيكون بوحدهم باش يتاقلم ويخرج يخدم على راسو. كيدخل مسكين برقم العزيقال، كيشد السبوره تيصوروه كيدخلوه بالله. هو جابوه مولاي السلطان، زعينك تشوف الزين لداخل. غيبقاو السجناء مساك الله يطلق سراحهم قسما بالله، كيبقاو بحال اللي عاسين عليها. نشوفوا هاد مونينيكس ولا دخلوه معاهم. انا نقول لك شوف، الا شافوه السجناء، انا كنعطيك على الا شافوه تاقلم وحيد منه تزماحيت ودخل معاهم في الترجليت وفي كلمة ديال سنتي طارت ولا حق هذاك الشيء ما يجبدهاش معاهم. ولكن une fois يتقاد معاهم والله تيتعاطفوا معاه. وإلا بقى مدخل لهم ديك الهستيريه، الا ما ياكلوا له الردا لداخل الله يعمينا اخويا، وحق لا اله الا الله ما نقولكش. ونزيدك دابا ما غتجي غريبة، راه تنظن واقيلا ما عمرو دوز الحبس، راه ما عمرو دوز الحبس، ولكن كتجي غريبة دابا ملي غيفيق مع 9 الصباح تحلوا عليك البيبان، تخرج l'appel خبيزه عندك بالحساب الكنية والسميه ديالك وبال passeport تا هو راه في ال greffe، فهمتي؟ هذاك هو المطار ديالك تما. عجبوني فيك الصراحة، نقول لك مونينيكس عجبوني فيك. لا والو، ما بقى لا باري ولا شداري ولا ما نقول لكش عييتي ما طير، لا والو، ما بقى لا طاكوس ولا. دابا عرفتي شنو؟ الكيتشوب مع مايونيز. لا ما كاينش، غياكل اندومي والبيض مسلوق، كاينه ولا لا؟ وشلاضه الا لقيناها كدوز. وكاين الحانوت داخل المؤسسة ويسولها هما اللي غيطلعوا في هاد الكومونتيرات. عطونا الكومونتيرات الزوينين، عطونا السلبيين، عطونا الايجابيين. غيلقى غير الا كان تيكمي ياخذ الكارو، ولا عنده صيفط لي داك الشيرو اللي عطية الدار في فرنسا، لا صيفط له، لما قال له انا ما تنعرفوش كاع، قلبوا عليه، يلا خرج تجفف، خرج تصبن، غيعيش عذاب نفسي. ولكن حتى الدولة بالرجوله، الدولة ادارة السجون ما تخليش السجين يشوفوه مرض، يديوه يتعالج. ممكن نفسيا راه نفسيته غادي تمرض، ماشي ما غيمرضش، راه فوت المرض المونينيكس دابا وغيلمز وغيقول دابا اش غيبدا يلصقها، غيلصقها في اللي كان متهم بحمزة mon bébé، غيقول هو اللي داروا ليا. حيت الواقع لا والو، غيلقى عضيم ما عندوش مع من يهضر. تيسحاب له هنا راه المغرب ماشي فرنسا. جيتي من مراكش شي لا مولاي ابراهيم صيفطك لطنجه، وهذا هو قانون اللعبة. حيت ملي الشبكة ديال الظواهر ملي كتبان هذا الشيء، عرف باذن الله عز وجل غادي تلقم واحد بواحد. الكلمة الاخيرة خوتي المغاربة، سرك مونينيكس وتستاهل. ماشي نقول لك زعما تبقى فيا، لا ما تبقاش فيا، حتى حنا اختلفنا القانون وخدينا الجزاء، ما تبقاش فيا. هذا حتى انت اختلفتي القانون وباقيين غيجيو موراكم عدد منكم هما غيطلعوا. خديجة لا، خديجة تافهة، لا خديجة ماشي تافهة، خديجة دوزات، خديجة شافت تعمات، خديجة راه تحاربنات على كل جهة، خديجة راه شافت المنكر اللي ما بعده منكر. وانا فمي ديما كنطلب الله يا غير ما احسن، وما كان كيضرني خاطري وكنقول الجهد لا جهد الله، ما عنديش الامكانيات اللي غندخل لهم في الطول ونزيد في العرض. معاكم ماشي ضدكم. انا ملي كنشوف هاد الظاهرة راه ما خليتوش النسوان فين بقاو بغاو يتزوجوا، كثرتوا حرمتوا شي في شي. واش كتلقى راجل دابا ندخل لكم في الواضح، واش دابا هذاك اللي كيمشيو مع هذوك الزماحين هذاك غنحسبوه راجل؟ لا ما غنحسبوش راجل، غنحسبوه كيما دارت لك غدير ليه. انا نقول لك هذا هو المفهوم عندي انا، كيما انت درتي ليه تا انت راه فك، غير نتوما مخبيين وشوهتونا، بغيتو طيحوا لنا المغرب ديالنا الارض، وما عمرو يطيح بجهد الله ورضات الوالدين. وعندنا مليكنا الله يشافيه لينا والله يخليه لينا والله ينصر مولاي الحسن والله ينصر لاله خديجة، واللي ما عندوش يكتبها في الحيط. انا كنهضر معاكم نيشان sérieux على هاد مونينيكس. على هاد مولينيكس، ياك تسارع على عباد الله كاملين، شبع فيهم سبان كاملين. المخيره كيجلس يطلع معاها في ال live كيخلي فيها اللي تلفت، ها اللي تلفت، ها. وانا شفت هاد الفيديو، علاش اللي قال ليه هو الدري الصغير، شكون اللي خصو يتعاقب؟ دابا نهضروا logique، راه الشريفيان خصو يتعاقب على الصغير، حيت الصغير انا نعطيك واحد النوطه، الصغير راه يكون ما عارفش شي حوايج اللي انت عارفهم، l'ancien عليه بهذا المفهوم عندي انا patron عليه، فهمتي؟ وشنو قلتي له؟ وسمحوا لي خوتي المغاربة وما ديروش مني قلة الصواب، شنو قلتي له فاش وقع في ذاك الفيديو؟ هي بشوية قلتي ليه واحتراماتي لكم، لا انا غنعلمك كيفاش تخشي كامل، اشنو يخشي، ها؟ وهضر معايا. تنعطيهم bonjour، تحياتي الوكيل العام ديال طنجه، تحياتي لرئيس النيابة العامة، كان تحياتي للفرقة الوطنية، وتحياتي للحموش يرحم لك ميمتك ملي دخلتي له على الحق. شتو كيقول لهم ما تهبطونيش هاد الشوهه. واجي نسولك حبيبي، وملي كنتي تطلع للشوهه في اللايفات وتسب في عباد الله وغتوري لهذا وتتشطح وكدير الموزون وكدير الدريره هنايا بحال العبوش، ها هذيك الساعة ما كنتيش مشوه. لا مع الامن خصك لا ما تشوش، لا ما نهبطش، لا ما نهبطش. والله كون كنت انا مع الامن تنقول لك هبط وهبط الكلب هكا بهذا المفهوم نقولها لك. غير الامن لقيتيهم ولاد الناس وحافظوا على الكرامة. ايه من حقه، لان جا في يد السلطات، ما يمكنش ليا حتى السلطات دايرة قايمة بالواجب ديالها. انا نهضروا دوي عندنا وجي عندنا، حتى السلطات قايمة بالواجب ديالها، ماشي بحالهم هما اللي كانوا مكلخين كيطلعوا ويخرجوا لنا على الشباب ويخرجوا على الاطفال والتجارة في البشر والسب والقذف والشتم. انا غنطلب لك 30 سنة من عندي انا cadeau، من عندي انا cadeau 30 سنة ما يحيدهاش لك الطبيب، فيها لا نقد لا ابرام، OK؟ حيت تستحق، حيت عرفتي علاش؟ لان باش انت هو الزعيم. خويا اسمح لي، هذيك مدرسه تربوية، يبغيوني ولا يكرهوني، حتى حنا اختلفنا القانون خدينا الجزاء، ويكون بنادم حقاني، حتى حنا اختلفنا القانون قدام الله ولا خدينا الجزاء، ها؟ وتا هما ملي اختلفوا القانون قدام الله ما يستحقوش الجزاء، لا ما يبقاش فيا الحبس، راه غير عرس كما كنقولوا. الناس كيتسناو فرحانين انه يمشي، هادوك بغاو يغيروا المنكر، يعني بغاو، لان كيشوفوا هاد الجيل تبارك الله راه من ولادنا وجر، وقيلا راه ممكن شتي ولدي دابا ياك، يعني في هاد الاجيال هادو خصهم يطلعوا رجال، محتاجين للدرك الملكي يتزاد، محتاجين للامن يتزاد، محتاجين للعسكر يتزاد، محتاجين للقوة المساعدة تزاد، محتاجين للقياد يتزادوا، محتاجين بزاف الامور. كنبغيو نعليو المتاريب ديال وليداتنا وليدات جميع المسلمين، ماشي غنطلعوا يبان لنا واحد تيدير l'autre les lentilles. انا مرا وتعميت من هاد العين داخل المؤسسة وما نديرش les lentilles، OK؟ والله ما نديرهم. حنا محتاجين بزاف د الحوايج، خص المغرب ما تجيش. علاش انا بغيت غير نسول حاجة وحده، علاش هاد الدول الخليج ما كيخرجش منهم هاد المنكر هذا، وحنا في المغرب درتو لنا عله هذا رجعتوه هنا، وعاد ما بغيتوش الحقوقيين يهضروا عليكم، ما بغيتوش المحامين يهضروا عليكم، ما بغيتوش الهيئة تهضر عليكم. وشكون نتوما؟ بغيت غير نسولكم شكون نتوما، شكون باكم؟ ها؟ وكاين الله واحد، تستحقوا الحبس من عندي انا cadeau، تستحقوا الحبس. لان عرفتي شكون اللي غنقول له الله يطلق سراحك؟ هذاك اللي كيمشي ياما في السجن مظالم، هذاك نقول له الله يطلق سراحك. وما اللي اختلف القانون بحال هاد النماذج هادو وكيتسموا فيها قصيرين وهاتك عارض والى اخره والتجارة في البشر وجر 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 وجر، بقاوش تجاعروا وتنابزوا مع خديجة. شنو هي خديجة؟ وخديجة راه غير مواطنه شعبية، باش جاية باش دايرة. كنشوف الظلم خصنا نهضر عليه، وتا انا اللي نتحدى اي واحد وما لقمنيش نحاسبوا الله. انا راه عندي الحبس زايد ناقص باش نزيدها لك في دماغك. انا ما كرهتش كنت داوني لطنجه بشي شهير. وندخل نشوف مدام بن شقرون كيفاش دايرة وكيفاش نضرب كرفي انا وياها ونخرجوا l'appel على الصباح، وما نكذبش عليك ونضرب على دوره وما نتحاكم معاه تما ونقول لها كار واحد يجيبنا لعندنا للسهول هنايا، ما عندناش مشكل، حنا ما كنرجعوش للور، هذيك راه غير مدرسه تربويه، حنا بروسنا اختلفنا القانون وخدينا الجزاء. علاش مالها؟ عيب ماشي عيب. وانتم شنو درتوا؟ الاموال الطائلة ملي دخلاتكم واللي تتسفحتوا على المغاربة، الحمد لله وشكروا هذا اليوتيوب دار فيكم خير وشوهكم، طلع لكم الحقيقة ديال في الدقيقة. مرحبا خويا. كيخرجوا في اللايفات وفي الفيديوهات كيسبوا من السمطه لتحت، خسار ديال الهضرة المعاطيات، ولكن كنشوفوهم من بعد مشاو لمكة المكرمة ومصورين باللباس. هذاك ربي غيحصلو هذاك بعدا اللي غنهضر عليه دابا لا داعي لي بالاسم. زراعة الشعر كمل من عقلك. شوف مكة شحال جي ودير الفلوس، راه بعتي وشريتي، غير انت ملي شتيها حماضت عليك كتقول انا درت الخير، والخير ديرو في ركابيك، ما قال لك حتى واحد. لا انا جيت حقا شو التهم اللي رجع ليه، انا نعطيه التهم اللي رجع ليه، لا انا جبتو عندي لداري، خلصت ليه، قطعت ليه، خديت ليه طابليط، خديت ليه تليفون، على ما تصيفط ليا مو الفلوس، تا مو عارفه خدامه، مو ما عارفاش خدامه. من طبيعة الحال غادي يتحاسب حتى هو، ولا ما تحاسب غيتحاسب مع الله. هو كيقول ما انا زاهق منها، وعنده هذاك عنده واحد الخالية ديالو بوحدها. هذه باش نكون معاه واضحة، ماشي كنهاجمو ولا كنعايرو هذاك، لا عنده واحد الخالية ديالو بوحدها. شو شحال من بيلانتي زهق منه، شو شحال من بيلانتي زهق منه، هو راه كيستحمر الشعب صراحة تنقولها، هو كيستحمر الشعب وشحال من بيلانتي زهق منه. مثلا فاش دا ادم عنده قال لي مرة لقيتو في واحد الدار خليته بوحدو، لقيت ادم كيدخل ليا الرجال، وراه ما كاينش. لا انا من راسي لا خليت شي بنت هنايا وقلت لها انا جاية ونجي للقاره غندوخ ما هي وياه، ما يمكنش ليا. نتوما كنتو دايرين التجارة في داك الولد، انت مو مونينكس زيدي اللي طلعت تبكي حتى هي كيميطا، راكي عارفه راسك، نهضر معاك logique، كتقولي اقسم بالله انا ما دايرة حتى شي حاجة، طلعي من الماء، طلعي من الماء، لان كنتي كطلعي في لايفات مع مونينكس، كطلعي في، انا ما عارفاش ال mot de passe ديالك انت بالضبط، وما بغيتش نوجه لك شي تهمه، وما بغيتش نعطيك شي تهمه اللي انا كنقولها، انا مدوزه الحبس باش تاخذوها في عقلكم. قارية معكم القانون وقاريه معكم عقلي وحارف عقلي شنو كيقول. نتوما طلعتوا عصابة ديال الالكترونيك في التجارة في البشر، تستغلوا معلوم، تخلعوا شفتهم كاملين معلوم، كلشي كيطلع تيقول اقسم بالله انا ما داير شي حاجة. واش كنتو كديروا؟ كنتو كتصليو، كنتو كتدعموا الناس، ملي كنتو كتدعموا الناس ولا كديروا الاجر في الناس. قلت لكم شحال هادي خلقكم الله رجال، غتخصكم تبقاو رجال، ولا فك شي ولا ستر عيبك ولا فك شي حاجة، ما تتاجروش في البشر، ما تتاجروش في الاطفال الصغار، ما تتاجروش. انا ضدكم في هذه المسالة، وانا كنعاود نقولها لكم، وتجيو ليا فاس في عيني في وجهكم راه نضرب شي واحد فيكم. والحمد لله ملي كاين الله القانون في البلاد، ما كانش القانون في البلاد كنا كلكم خرجتوا لنا هاد الظاهرات، كنا خرجتوا لنا على الشباب اللي هو عاد طالع. جاب الله كاين واحد الشباب اللي هو قافز معاكم بالمعنى الكلمة، والله وانت مونينك تصنت ليا الضواحي، هما طلعوا لك من الماء، هما طلعوا لك من الماء مونينكس، عندك ضواحي هوك، وعاد زيد اللي باقي تيتسناو وتمناو وعرف اش كاين تما. ودابا انت ومدام ام بن شقرون ادم راه ملف واحد بنتو ليا، نفس التهم اللي بان ليا اللي عند هذاك عند هذيك.